مبدئيا كده كل سنة وانتم طيبين بمناسبة حلول شهر رمضان الكريم. شهر رمضان شهر بيشتهر بالسعرات الحرارية العالية، ليها كنافة والقطايف وغيرها على نفس الشكلة دي. ولكن انت طالما دخلت الفيديو ده فانا عايزك تسيب لي نفسك كده، لان في الفيديو ده هعرفك اهم الطرق العملية اللي انت تقدر بيها تسيطر على نفسك في شهر رمضان، ونستغل شهر رمضان في ان احنا نقلل وزن. فانا كل اللي محتاجه منك ان انت تركز معايا وتجيب ورقة وقلم وتكتب ورايا خطوة بخطوة ستيب باي ستيب علشان نخس في رمضان. وما تنساش نورنا هنا في الشانل طبعا، ويلا بينا عشان ما نطولش. الستيب الاولى او الخطوه الاولى وهي اهمهم من وجهه نظري، هنبدا ان احنا نحط البلان او الخطه بتاعتنا او الهدف بتاعنا اللي احنا محتاجين نوصل له على اخر شهر رمضان. يعني مثلا ورقه وتكتب فيها وزنك الحالي او الهدف بتاعك اللي انت محتاج توصل له او الرينج اللي انت محتاج توصل له في الوزن ده، وهكذا يعني. بس برضو تحط الكلام ده بالعقل عشان ما تبقاش عالي عليك وتبدا ان انت تحبط. هتحط البلان دي وهتقسمها لشويه اجزاء صغيره كده وتبدا تعلم على كل هدف انت عملته صح. يعني مثلا على سبيل المثال ان انت وزنك 80 كيلو وبدات تخس كيلو، كل كيلو هتعمل عليه علامه صح. انت كده من جواك هتبدا تحس ان انت عملت انجاز. المهم مش هنطول في النقطه دي لان النقطه دي في الغالب انت وابداعك بقى. وفي الحقيقه ملحوظه صغيره هنا بالنسبه لنقطه البلان دي، انا بامانه متشوق ان انا اشوف الابداعات اللي انتوا عملتوها. تفضلا منك كده انا هسيب لك الانستا بتاعي تحت، تخش تبعت لي صوره البلان بتاعتك، واحسن بلان انا هحطها في الفيديو الجاي. ستيب نمبر 2 او الخطوة التانية وهي اعرف الممنوعات. ودي ايه الممنوعات دي؟ ما تصبر بس كده وعرفها لك واحدة واحدة. اولهم وقص المصايب كلها بتاعت الناس اللي بتعمل دايت او الدايترز، وهو السكر. وده طبعا من اول واهم الممنوعات. لان تعالى ناخد الموضوع ببساطه. انت دلوقتي قدامك صينيه كنافه، ايه القيمه الغذائيه اللي موجوده في صينيه الكنافه؟ لا بجد فهمني، ما انت لازم تكلم عقلك قبل ما تكلم بطنك. ايه فعلا القيمه الغذائيه اللي موجوده؟ لو جيت تبص مش هتلاقي اي قيمه غذائيه، هتلاقي سعرات حراريه عاليه بس. وما تنساش ان انت اصلا بتعمل عجز في السعرات الحراريه، يعني انت محتاج تقلل السعرات الحراريه وتاخد قصادها قيمه غذائيه عاليه. فهمني بقى انت هتعمل الكلام ده ازاي وانت بتاكل كنافه وحاجات تانية زي الفاست فود والمواد الغازيه؟ كل ده فيه سعرات حراريه عاليه بلس قيمه غذائيه منعدمه. الناس اللي هتطلع فازلوكه هيقول لك فيها قيمه غذائيه، بس انت فين القيمه الغذائيه؟ هل دي قيمه غذائيه الجسم ممكن يستفاد منها؟ انت بقى اللي هترد على نفسك. وعلى فكره القاعده دي عامه في جميع ايام السنه، مش في شهر رمضان بالذات، ولكن احنا هنركز عليها اكتر في شهر رمضان علشان احنا بناكل في كميات قليله جدا باليوم. فكر في الكلام. خلينا متفقين ان احنا مش روبوتات، يعني انت لازم برضه هيجي لك وقت وتاكل من الكلام ده، بس لما تيجي تاكل ما تبحبحهاش شويه. تمن وعده والنبي يا ري، كفايه بقى. افتكر دايما ان انت تعبان، ما تبوظش التعب ده علشان طعم بس. انت الاكل اخره بيقف هنا في البق عند الطعم، ولكن لما بيخش هنا كله زي بعضه. النقطة الرابعة معانا وهي وجبة خفيفة على الفطار. خلي بالك في النقطة دي، انت ممكن تكون بتعمل كل حاجة صح لكن تيجي على وجبة الفطار تديها فبتبوظ كل اللي انت عملته. في النقطه دي بالذات في سنه كان بيعملها النبي عليه الصلاه والسلام، ان هو كان بياكل 3 تمرات وبق ميه ويروح يصلي. علميا الطريقه دي صح. ليه؟ تعال اقول لك. التمر فيه كميه الياف محترمه، والالياف دي بدورها في الجسم ان هي بتخلي الجسم ان هو يحس بالشبع جزئيا. يعني المهم التمر مع الميه بيبدا الجسم ان هو يرتوي والسوائل بترجع تاني، ومع التمر بيبدا الجسم ان هو يحس بالشبع. ولكن على ما تصلي وتيجي فالتمر بيكون بدا مفعوله ان هو يشتغل، فلما بتقعد على الاكل مش هتديها. ان صدقني مش هتعرف تسيطر على نفسك. صدق اللي قال الجوع كافر. لازم تركز على اكل الخضروات بكميات محترمه، لان دول هيساعدوا الجسم في ان هو يعوض كميه الفيتامينات اللي هو فقدها خلال اليوم، او هيوفي احتياجاته اليوميه من الفيتامينات. وطبعا يمد الجسم بالالياف اللي هو محتاجها، وطبعا بعض المعادن. لازم طبعا يبقى في مصدر للبروتين على وجبه الفطار عشان يعوض عمليه التكسير اللي حصلت خلال اليوم واللي لسه هتحصل وانت بتتمرن يا بطل. فلازم وجبه الفطار بتاعتك ما تخلاش من اي نوع من انواع البروتين زي البيض، سمك، لحمه من المصادر الكبيره. وطبعا
المصادر النباتيه برضو، بمعنى ان انت لازم تنوع في اكلك ما بين البروتين الحيواني والبروتين النباتي. والبروتين النباتي هنا زي البقوليات زي اللوبيا والفاصوليا وكده يعني. المهم ان الجسم بيحتاج البروتين من النوعين دول علشان زي ما تقول كده هما الاتنين بيكملوا بعض. وطبعا لازم مصدر من مصادر الكرب المهمه علشان نبدا نملى مخازن الجلايكوجين. ولازم بالنسبه للكربوهيدرات دي نركز على حاجه اسمها الكومبلكس كارب او الكربوهيدرات المعقده، واللي هي زي الفواكه والخضروات والنشا والحبوب الكامله والبقوليات زي العدس والفاصوليا بجميع انواعها. وبقيه الكربوهيدرات طبعا لا غنى عنها زي الرز وبقيه الحاجات اللي انت عارفها. تعال اصدمك واقول لك اصلا ان السكر بيندرج تحت الكربوهيدرات، تخيل. ففي كربوهيدرات مضره وفي كربوهيدرات غير مضر، ان الكربوهيدرات تركيبها سكريات اصلا، ومش عايزين نخش في القصه دي دلوقتي. وده هيجيبنا لنقطه صغيره كده، وهي اتجنب الدهون والسكريات خالص على وجبه الفطار، لان وجبه الفطار في الغالب انت هتديها، فالجسم هيودي الكلام ده كله فين؟ قول لي. الدهون هيخزنها والباقي هيخرجه بره، خلصت الحكايه. الخطوه الرابعه وعنصر من العناصر السحريه برضو، وهي شرب الميه، على اساس يعني ان انا مش هشرب ميه. عدد ساعات الصوم حوالي 14 ساعة. خلال ال 14 ساعة دول السوائل اللي في جسمك بتتبخر على حسب كمان أدائك اليومي. يعني ممكن ناس بتكون بتعمل عمل شاق فالسوائل بتطير، فانت متخيل مع السوائل اللي بتطير دي كلها كوبايه الميه اللي على الفطار هي اللي هتكفي السوائل دي؟ تعال اصدمك واقول لك اصلا ان في ناس ممكن تشرب كوبايه ميه على الفطار كوبايه ميه على السحور وخلصت الحكايه على كده. غلط، غلط جدا. في الحقيقه انت لازم توزع فترات شرب الميه، لان انت لما بتشرب كميه الميه مره واحده بتنزل على طول وبتخرج. فكل اللي اقدر اقوله لك في النقطه دي ان انت بلبع ميه على قد ما تقدر، وبس ما تشربش كميه ميه مره واحده. تخيل بقى ان اللي هيحد من الموضوع ده هي سنه كان بيعملها النبي عليه الصلاه والسلام. ايه هي؟ كان بيشرب على 3. دي فعلا هتحد من كميه الميه اللي انت بتشربها، وهتبدا تحس بالشبع من كميه قليله اقل بكتير من اللي انت كنت بتشربها. بكده احنا هنكون لمينا او شملنا المواضيع اللي هي تخص التغذيه، ولكن في عامل سحري بيتوقف عليه الكلام ده كله، هو طبعا ممارسه الرياضه. طبعا انا مش هتكلم عن ممارسه الرياضه في الفيديو ده، عارف ليه؟ عشان انت لو متابع كنت عرفت. سيب لك فيديو كده في اول كومنت هنا في الشانل برضو بيتكلم امتى تلعب رياضه وازاي تلعب رياضه في رمضان، لان المبدا اللي احنا ماشيين بيه 60% تغذيه 40% رياضه. فالرياضة يعتبر العامل السحري اللي من غيرها مش هتعمل اي حاجة، ولا حتى هتعمل الفورمة اللي انت عايز تعملها. خلي بالك ما تنساش ان احنا داخلين على الصيف كمان، فالكرش بقى هيبان بقى، واللي مخبي حاجة هيوريها. وبس كده نكون خلصنا الفيديو النهاردة. على فكرة لو انت وصلت لحد هنا عاش جدا، انت كده مهتم. ما تنساش بقى تعمل لي فولو تحت على الانستا وتشترك هنا في القناة وتتابع بقية الفيديوهات. وبس كده، سلام. نبدأ نملى مخازن الجلايكوجين اللي اتكسرت، لأن المبدأ اللي احنا ماشيين بيه 60% تغذية 20%